اسحب لك. اي اوقف اوقف. نفسك جنبك. بس اضغط على ايدك. اوقف. حسين. حتى لو مو يولي؟ بس اوقف، اريد واحد يسحل ويانا. خالد خلي ايدك ويانا. لا انا ما اقدر ظهري. ما يقدر ظهري. بس انا وقفت لك. هسه بس جرب. اي هذول ابو الستوته. منو هسه؟ اريد مستشفى حتى شنو لك؟ ايش قد عمقها؟ العمق مال مترتين؟ ونص. مترتين ونص.